ولا الزيادة ولا النقصان. 6 كلمات هي عقوبة مقدرة شرعا، لا يجوز زيادة ولا العفو ولا النقصان. قال قضالية من هنا من هنا. قال مثلا أنا الزنا 100 جلدة 100 جلدة، لا زيادة ولا نقصان ولا العفو كما رأينا في السرقة، لا يجوز. كم من حدود درسناها؟ 5 وكاين 6 ولكن على بعض حذفت. كاين 5 مهمة. حد السرقة رأيناه وهو قضاليات. الحكمة حفظ المال. الحد الثاني حد الزنا كم 100 جلدة حفظ العرق. حد القذف وهو 80 جلدة وهو حفظ العرق. حد الإسكار وهو 80 جلدة وهو حفظ العرق. مازال واحد ربما ما يفهموش حد الحرافة. الحرافة جات من الحرب، وهم الناس الذين يقطعون عادة الطريق، يقتلون ربما يعتدون على الأموال والأعراض. هذه بطريقة هذه الحرابة هذه جاءت من الحرب، ووضع الله للحاكم الاختيار إما أن يقتله لأنه فما قتل القتل، أو الصلب، أو أن ينفيه يموت في الصحراء ينفيه. يعني هذه الحرابة هذا القاضي والذي كما قال الله في القرآن إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو ينفوا إلى آخر الآية. يعني خير يشوف وش دار هذا قطع طالع، هل قتل؟ هل اعتدى على النساء؟ هل سرق أموالهم؟ ينظر، فهو يحكم على حسب هذه الحدود الموجودة فيها. إذا أنا يسمى حد الحرابة. أما الأدلة تاعها هذه سرقة عندنا الدليل من القرآن والسارق والسارق فاقطعوا أيديهم. أما الحديث أو الحديث الذي رأيناه لو أن فاطمة بنت محمد سرق لقطعت يدها، وعادة لا يؤخذ دليل، فإن أعطي فالدليل صحيح. الزنا الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. القذف والذين يرمون المحصنات ولم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. نعم هذا في القذف. في السكر هو عمل الصحابة، اتفقوا الصحابة ب80 جلدة على رأسهم الخلفاء الراشدين. أما الحرابة الآية التي قرأتها إنما جزاء الذين يحاربون الله أن يقتلوا أو يصلبوا، يا آية هذه. المهم تلميذ نعم أرشد بطلبه بعد يستخدم فساد الذين يقع المجزاء الذين يحاربون الله ويسعون في الأرض فساد شي خراب فساد. لا المهم هذه الحدود. الآن ماذا بقي التلميذ أن يفهمها؟ آثار العبادات وآثار الإيمان. آثار الإيمان ننتبه. أولا التلميذ لا يوقع عادة تعرف الإيمان لأن الإيمان واضح، والإيمان بالله الملائكة الرسل كذا لا يوقع. أما آثاره قل إن الذي يؤمن بالله ويخاف منه فلا يقترب من الجرائم. هذه الفكرة الأولى. الفكرة الثانية إن الذي يؤمن باليوم الآخر ويعرف أن هناك جنة ونار فلا يقترب إلى الجرائم. 3 إن الذي يؤمن بالقضاء والقدر فإنه لا يرتكب جريمة إذا أصابته مصيبة، فهو يقول إن الله عز وجل كتب ذلك فلا ينتحر. ذهب ماله ماتت أمه ذهب نامت أولاده فلا يرتكب جريمة فيصبر لأن يعرف أن الله قضاه وقدره. هذا من حيث إذن أثر الإيمان. أما العبادات ما يلزمش يعني نخلطوا. هو العبادة في الشريعة هي كلمة جامعة لكل ما يحبه الله من قول أو فعل ظاهر أو باطني. عيد تعرف العبادة هي كلمة جامعة لكل ما يحبه الله من قول أو فعل ظاهر أو باطن. يعني هذا هو معنى العبادة. أما أثر العبادات في اجتناب الجريمة. هذا التلميذ عليه يذكر 3 جمل على الأقل. يقول بفضلكم كيف الكلام
اسمع لا خد بالك لي بروبليم شوي شو انتبهوا. 3 جمل. اولا العباده بمفهومها الشرعي هو ترك الجرائم. اذا الذي يترك الجريمه هو في عباده. قل انه في عباده ترك الجريمه. 2 ان العباده الشرعيه كالصلاه والصوم تدعم يعني الانسان بالايمان حتى يقوى فيترك الجريمه لان عنده الايمان. هذا امر ثاني. ثالثا ان الذي يحب الله ويخاف من يوم الاخر ويحبه يترك الجريمه هذه حبا في الله. والحب الله هذا في ترتيب العبادات. على الاقل تلميذ يذكر لنا 3 جمل فيما يتعلق اثر العبادات. اما اثر الايمان يذكر الايمان بالله، يذكر الايمان باليوم الاخر يدير فكره، ويذكر الايمان بالقضاء والقدر ويدير فكره. 3 افكار. نروحوا الى ما يسمى بالرسالات السماويه. ننتبه. الرسالات السماويه كاين الاسلام اليهوديه والنصرانيه. الاسلام واضح لغه هو الاستسلام الخضوع، اصطلاحا هو الخضوع لله عز وجل وهو الدين الذي انزله على رسول محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو الاسلام. كتابه القران، اركانه واضحه: ايمان بالله، الملائكه، الكتب، الرسل، واليوم الاخر، والقضاء والقدر. هذا اذا سهل. اما النصرانيه في اللغه هو من الناصره والنصره. والنصره هو يد تنصر، تمد يد المعاون، تنصر اخاك، تعينه. هذا في اللغه. اما اصطلاحا هو الدين الذي انزله الله على عيسى لبني اسرائيل. الدين الذي انزله الله على عيسى لبني اسرائيل. اما كتابه ينقسم الى قسمين. او قبل الكتاب، نعم كتابه معلش او قاعده ثم كتابه. قاعده اذا النصارى 4: التثليث اي ان الله 3: الله الاب الابن الروح القدس. ثانيا الخطيئه والفداء، الخطيئه والفداء. هذا اثنين. ثالثا العقيده الثالثه ان عيسى هو الذي يحاسب الناس يوم القيامه. العقيده الرابعه المكلف بالكنيسه الذي يسمى بالبابا له السلطه ان يسمح ذنوب الناس، ان يسمح ذنوب الناس، يسمى السلطه البابويه. 4. التثليث، الخطيئه والفداء، عيسى هو الذي يحاسب الناس، والسلطه البابويه. اما الكتاب ينقسم الى قسمين: العهد القديم والعهد الجديد. العهد القديم كل كتب قبل عيسى. اما العهد الجديد هي الاناجيل 27 انجيل، هي 27 ليف سمى الاناجيل 27. اما العهد القديم كل كتب داوود، موسى، التوراة الى غير ذلك، صحف ابراهيم وموسى. هذه ما يسمى بالديانة النصرانية. لدينا عنصر واحد الأول وهو وحدة رسالة سماوية من حيث الغاية والمصدر. وما كانش الأخوة هذا، ما كان صديق يسمى الأخوة هذا. فيه وحدة رسالة سماوية من حيث المصدر والغاية، أي أن هذه الرسالات السماوية جاءت من الله سبحانه وتعالى، وغايتها 3: دعوة إلى توحيد الله، دعوة إلى عبادة الله. ثانيا دعوة إلى عبادة الله. ثالثا دعوة إلى الصراط المستقيم. نعودها باختصار: دعوة إلى الإيمان بالله، دعوة إلى عبادة الله، الدعوة إلى الصراط المستقيم. 3 غاية، والمصدر كلها من الرب سبحانه وتعالى. النوع اليهودية من حيث اللغة، يهوذا يقال هو ابن يعقوب عليه السلام، ويقال أنها تعود إلى كلمة الهداية، هدنا أي عدنا وتبنا إليك. أما من حيث الاصطلاح هي الديانة العبرانيين، الديانة التي انطلقت من أولاد يعقوب عليه السلام 12، بدأت بثمانية، وجاءت لبني إسرائيل، وجاءت كما يقال أكملها موسى بالتوراة، أكملها موسى
بالتوراة. بدأت بأولاد يعقوب وهم 12 نبيا من بينهم يوسف عليه السلام، ثم أكملها موسى بالتوراة. هذه هي اليهودية. فاليهود يؤمنون من يعقوب أولاد يعقوب وبموسى. هذه هي الكتب التي جمعت. كتب اليهود كتابين: كتاب التوراة التوراة، وكتاب التلمود. التلمود وضعه علماؤه والتوراة أنزلها الله. مفهوم؟ كتابين. نروح العنصر الأخير في الديانات، العقائد. قبل عقائدهم، عقائد اليهود يدعون أنهم أبناء الله. اثنين، يدعون أن عزير ابن الله، أن الله عنده ابنه كما المسيحيين. اليهود عزير ابن الله. يقولون كذلك أن روح الله داخل تابوت صندوق التي أنزلت التوراة. أربعة، يقولون أن إلهنا خاص بنا اسمه يهوه. خامسا، يقولون نحن أبناء الله. سادسا، يقولون ديانتنا خاصة بنا، فمن كانت أمه يهودية فهو يهودي، وليس قناعة، لا يمكن أن تدخل في اليهودية، فاليهودية خاصة باليهود. إذن 6 عقائدهم. بقي تحريف هذه الديانات. فإذا قيل لك هل أعطينا أمثلة؟ نعم، الرسالة السماوية كلها حرفت ما عدا الإسلام. أولا، من التوحيد إلى التثليث، هذا انحراف. كانت الديانة موحدة. 2، يتهمون الأنبياء بالكبائر كالسرقة والزنا والكفر والشرك، هذا تحريف. ثالثا، يدعون أن الله له ولد، إما عيسى ابن الله إما عزير ابن الله، وهذا تحريف. إذن الديانة اليهودية والديانة النصرانية محرفة بهذه الأمثلة. أشوف معتقدات، لا المعتقدات أي عقائده، أي البرنسبلز، هذه هي عقائده. أي كما في الإسلام أركان العقيدة، في النصرانية 4 أركان تثليث إلى غير ذلك. في العقيدة اليهود نفس الشيء، وهو أنهم ابن الله وأنهم يدعون أن عزير ابن الله. هذه عقائد، يعني كل ديانة لها عقائد، وكل ديانة رأينا الكتاب. كتاب النصرانية ينقسم إلى قسمين: اليهود التوراة والتلمود، والإسلام القرآن. هذه هي الكتب المقدسة عند الديانات الثلاثة، الرسالات السماوية الثلاثة. نذهب إلى الموضوع الثالث. هذا موضوع ننتبه كل مرة يأتي في البكالوريا موضوع واحد، لأن فيه 3: فيه الإجماع، القياس، والمصالح المرسلة. الإجماع من حيث اللغة هو الاتفاق. أجمعنا أي اتفقنا، الاتفاق. من حيث الاصطلاح واتفاق جميع المجتهدين من المسلمين بعد وفاة الرسول على حكم شرعي عمل. حكم شرعي عمل، نعود باش تحفظوا: حكم شرعي عمل. اتفاق جميع، كما تغيروش تعريف، اتفاق جميع المجتهدين من المسلمين، زدوا لأن هناك علماء يهود علماء نصارى، من المسلمين بعد وفاة الرسول على حكم شرعي عمل. اتفاق جميع المجتهدين من المسلمين بعد وفاة الرسول على حكم شرعي عمل. هذا ما يتعلق بالتعريف. الآن يقول ما هي حجية الإجماع؟ كلمة حجية أي دليل الإجماع. ما هو دليله؟ دليل من القرآن والسنة. أما من القرآن آية سهلة وصغيرة، وهي قوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، هو شيء ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى. شين يحفظ كل وجهها: ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى. احفظ الجزء مفهوم. اما الحديث: لا تتفق او لا تجتمع امتي على ضلاله،
لا تجتمع أمتي على ضلال. هذا من حيث الحد. من حيث الأنواع، الإجماع الصريح، الإجماع السكوتي. أما الإجماع الصريح هو أن يتفق الجميع صراحة على حكم شرعي كلهم دون سن ولا يخالف واحد منهم. أما الإجماع السكوتي هو أن يسكت بعض المجتهدين، يسكت ولا يخالفون ويعملون بعمل آخرين. يعني سكت أنت مجتهد ولكن ما زال لم تكتب، يأتي واحد يسقسيك تقول رأيك رأي الآخرين ويعمل بعمل الآخرين. إذا الإجماع السكوتي هو أن يسكت، هذا تبدأ التعريف تاعه، أن يسكت بعض المجتهدين ولا يخالفون ويعملون بعمل الآخرين. مفهوم؟ يقول لك الآن أعطينا بعض الأمثلة. أجمع الصحابة على كتابة القرآن في مصحف، أجمع الصحابة على تشكيل القرآن الكريم، أجمع الصحابة على أن الجدة ترث السدس عند عدم وجود الأم. Alors insisté jusqu'à présent. Une grand-mère, la mère elle est décédée, تقول لي شحال ندي؟ قول لها سيرسيس. مي كتقول لك الأم موجودة، ما تديش. الأم اللي تدي أنت انسيستي ولا أنت؟ مفهوم؟ نوع القياس. القياس هو المساواة، هو التقدير. المساواة هذا هو القياس. قيس نقول شحال يقيس هذا؟ شحال تقدروا؟ المساواة هو التقدير، هو التقدير والمساواة، هذا هو القياس. اصطلاحا هو تسوية الأصل بالفرع. نسوي قضيتين، تسوية الأصل بالفرع. لماذا نسوي؟ لاشتراكهما في علة الحكم. إذن هو تسوية الأصل بالفرع لاشتراكهما في علة الحكم. نعود، هو تسوية الأصل بالفرع. نسوي الأصل وشنو؟ هو مسألة مذكورة في القرآن ولا الحديث. أما الفرع هو مسألة لم تذكر لا في القرآن ولا في الحديث، لم تذكر. المثال الخمر، المخدرات. الخمر مذكور في القرآن، مذكور وحكمه حرام وعلته الإسكار. شوفوا مليح، القياس الأركان واضحة. الأصل الفرع، الحكم العلة. ربع قلنا كيف قلت ما هي أركان القياس؟ 4: الأصل، الفرع، الحكم، العلة. عارف الأصل هي المسألة المذكورة في القرآن أو في الحديث. عارف الفرع هي المسألة التي لم تذكر لا في القرآن ولا في الحديث. الحكم هو الحرام المكروه حسب المثال، حسب المثال. والعلة هو السبب الذي بني عليه الحكم. لماذا حرام؟ لأنه يسكر. إذن القياس من حيث الأركان 4. من حيث الحجية ما هو الدليل القياس؟ الآية تعتبروا يا أولي الأبصار. عاود الآية حجية القياس، تعتبروا يا أولي الأبصار. الحديث الحديث هي قصة حدثت في عهد الرسول. جاءت امرأة إلى رسول، هذه المرأة مات الأب ولم يحج، فقالت له يمكن أحج عليه. قال لها لو كان لأبيك دين ساعة أنكريتي وأرجعت هذا الدين هل ربي بحق؟ قال له خلاص. قالت له ما يحسبوش. قال فدين الله وهو الحج أحق أن يقضى. وجد الرسول قياس بين الحج الذي كان المفروض الحج ولم يحج وبين ما يسمى بالدين، دار قياس. إذا الحجية من حيث السنة تجيب المسألة هذه ترويها كما رواها أهل الحديث. امرأة جاءت للرسول صلى الله عليه وسلم قالت له أبي لم يحج وكان المفروض يحج، هل أحج عليه؟ قال لها لو باباك عنده دين ورجعتيه هل كان يكفيه يجزئه؟ قالت نعم يا رسول. قال كذلك الحج. وجد الرسول قام بمقارنة بين الحج والدين، فيجوز لنا أن نقيس
مسألة مذكورة في القرآن أو في السنة بمسألة لم تذكر لا في القرآن ولا في السنة. هذا من حيث الحجية. من حيث الأركان أنا ذكرناها. من حيث الأمثلة، المثال الأول قياس مخدرات على الخمر. قياس تبعوا مليح الأوراق النقدية لورو دينار على الذهب والفضة، على الذهب والفضة. قياس هذا على هذا. قياس كذلك مثلا تحريم بيع أثناء الجمعة. هذه كان آية يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما تبيعش. ويقول واحد لا ندير عقد الزواج في الجمعة، وتقولوا كيف قياسا. فهذا عقد الإيجار. يقول أنا ما نبيعش ندير نكري فأثناء الجمعة. قولوا لا حرام. يقول دليل قياس. إذا قيس جميع العقود أنها محرمة أثناء الجمعة على تحريم عقد البيع أثناء الجمعة. هذه مذكور في القرآن. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. مفهوم؟ أعطينا الأمثلة. قياس المخدرات، قياس الأوراق النقدية، قياس جميع العقود على عقد البيع. نذهب إلى المصالح المرسلة. المصلحة المرسلة لغة، المصلحة هي المنفعة المرسلة المطلقة. إذا لغة المصلحة وشنا المنفعة المرسلة المطلقة. واضح. أطلق شيء، أرسله. المرسلة إذا المطلقة. اصطلاحا شوفوا مليح سهل. هي تلك المسألة أو الأمر الذي لم يرد إلغاؤه ولا اعتباره في الإسلام. ما كان لا قال دير ولا ما ديرش، ما كانش. إذا هي تلك المصلحة. ويجي في مصلحة لازم ديرها. أو درنا الدستور. يقول واحد واش الدستور هذا؟ قولوا هل ورد حرام؟ لا. هل ورد دير الدستور؟ لا. هذه مصلحة مرسلة. درنا قانون المرور. يقول واحد والله أنا لا أحترمه هذا القانون. ما كان. تقول لا هذا من الدين. هذا من الدين رآه الإنسان لأن فيه منفعة وهو حفظ النفس. فيه منفعة وحفظ. إذا المصلحة هي لم يرد جوستمون ديريكتمون آية وحديث رآها الناس. إذا المصلحة هي اصطلاحا وشنا هي تلك المنفعة التي لم يأتي الدليل على اعتبارها ولا إلغائها. لم يأتي الدليل على اعتبارها ولا إلغائها. حفظوا كلمتين: اعتبارها، إلغائها. للدم كلي هي تلك المنفعة التي لم يأتي الدليل على اعتبارها أو إلغائها. هذه هي المصلحة. يقول ما هي؟ هذا ماشي كيف لها شروط ولها الحجية. شروط باش تكون مصلحة، باش نعرف كيف الشروط: أن لا تخالف شرع الإسلام، لا تخالف شرع الإسلام، أن تكون مصلحة عامة، أن تكون مصلحة عامة. ثالثا أن تكون هذه المصلحة يقينية. كي نديرها تجيب المصلحة ماشي بابريكا. يفو لابليكي دابور. إذا ثلاثة نعاود: أن لا تخالف شرع الإسلام. اثنين أن تكون عامة. ثلاثة أن تكون يقينية. سور كي ندير المرور يجيب لنا يعني المنفعة. درنا الدستور جاب لنا المنفعة، كتبنا العقود جاب لنا المنفعة، درنا المصحف جاب منفعة، شكلناه جاب منفعة. سور أن تكون لا تخالف شريعة، أن تكون عامة، أن تكون يقينية. الأمثلة هو الأمثلة 200 أمثلة ذكرناها. قانون المرور مثال، كتابة العقود مثال، تشكيل المصحف بكتاب، وضع المصحف مثال، وضع الدستور مثال. هذه كلها أمثلة للمصلحة المرسلة. انتهينا ما يتعلق بالمصادر. كيف نسميوها هذه؟ مصادر تشريع الإسلام. هذا المرة يقول لك ما هي مصادر التشريع؟ قالوا لهم اذكر مصادر التشريع. كاين القرآن، كاين السنة، الإجماع، القياس، المصلحة المرسلة. اون دوزيام اني تقراو اثنين، اون تيرمينال تقراو ثلاثة. ما هي في الحقيقة واحد الموضوع تسمى مصادر تشريع الإسلام. خمسة: القرآن، السنة، دوزيام اني، الإجماع، القياس، المصلحة. مفهوم؟
إذا إذا قيل لك ما هي المصالح فهي 5. إذا قال لك اذكر 3 درستها وهي 3 هذه: الإجماع، القياس، المصالح المرسلة. بقي لنا الآن التروازيام شابيتر، وهي ما يسمى بالقيم الحقوقية. القيم الحقوقية كيف تبع؟ نعم نعم، الملف الرابع. نعم، الملف الرابع. القيم إذن عندنا 2: عندنا الحقوق الإنسان، عندنا حقوق العمال. لأن نعطيكم دابور دي بوان إسونسيال. شوفوا مليح في قضية حقوق العمال وحقوق الإنسان، يلزم لكم كل حال وواجب شاهد. يلزم. نعطيك مثال، يقول لك أعطيني مثال في قضية حق العامل الأجر. احفظ: أعطوا الأجير حقه قبل أن يجف علقه. لازم تحفظوه. كل حق لابد من شاهد. يلزم لما عنده شواهد يشوف يعني بعض الكوارث يلقى، خاصة ما يتعلق بالواجبات. لابد. إذا فيه حقوق وواجبات. الحقوق والواجبات فيه حوالي 5 أبطأ يعني هم فيها. الواجبات: واجبات العمال، أو نبدأ بالحقوق. أولا حق أن يعمل، وهناك شاهد لعمر بن الخطاب: إن الله خلق الأيادي لتعمل، فإن لم تجد عملا عملت في الشهر. هذا قول عمر بن الخطاب: إن الله خلق الأيادي لتعمل، أي يهجلوا العمل. 2: الكفاءة أساس التمييز، باش نميزوا بين الناس نشوفوا الكفاءة ديروا كونكور. وهذا قوله تعالى الشهيد من القرآن: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليه. قالوا درني هنايا تما يعني نعرف. 3: حق الأجرة العادلة. أعطيت الحديث: أعطوا الأجير حقه قبل أن يجف علقه. 4: الواجب حق الراحة وتأدية الفرائض الدينية. والرسول يقول: أعطوا لكل ذي حق حقه ولنفسك عليك حقا. تستريح، ما تقدرش تخدم صنزار. ولنفسك ولا بدنك عليك حق. أعطوا لكل حق حقه. كذلك حق آخر: الضمان، ضمان اجتماع واسيونس. ضمان الحديث هو أن عمر بن الخطاب ضمن يهوديا في عصره، كان شيخا كبيرا إلى في الرترة، شيخا كبيرا ضمنه. هذا عمر بن الخطاب. حق الضمان الاجتماع. 5 حقوق الواجبات: أولا الإتقان، لحديث الرسول: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا يتقنه. الإتقان، إتقان العمل. 2: عدم استغلال الوظيفة لأغراض خاصة، فقد جاء في الحديث: من عمل عملا ورزقناه فما أخذ بعد ذلك فغلول، أي حرام، مثل الرشوة. ادي كان حقك، لا تستعمل أمور لأغراض خاصة. هذا في حديث. 3: العفو واحترام الكرامة، كرامته، يعني هذا رأينا في العير، هذا في الحقوق. الواجب آخر: الشعور بالمسؤولية، وهذا حديث كثير أنك مسؤول عن العمل. كلكم مسؤول، كل إنسان مسؤول. عندك عمل مسؤول عنه. حقوق الإنسان، يعني نكتفي بهذا لأن العلاقة نزعوا يعني حذفوا العنصر الأخير، طبيعة العلاقة بين العامل ورب العمل، هذا ما يدخلش. نحو حقوق الإنسان. أولا ما معنى الحقوق؟ حقوق الإنسان هي المبادئ، هي الركائز، هي الأسس التي لا يمكن أن يعيش الإنسان بدونها حياة كريمة. نعود تعريف حقوق الإنسان: هي تلك المبادئ والأخلاق التي لا يمكن أن يعيش الإنسان بدونها، كالعدل والسلم والحرية. والحقوق 7. انتبهوا هنا، انتبهوا جيدا. يعطيو لكم الحق في الحرية، يلزم نديروا مثل القيم. أولا ماذا